اهلا بك اعزائي المشاهدين في حلقه جديده مع معتز مصطفى وموشن ماستر. وانت شغال على الافتر افكت لقيت نفسك فجاه واحده السي عندك بيصرخ ومفيش مساحه، ولازم تحاول تفضي مساحه في السي باي شكل. تعمل ايه؟ لازم تفهم ان الافتر افكت بيستهلك كميه كبيره من السي وهو بيعمل كاشنج. طيب نتخلص من الكلام ده ازاي ونمسح الكاش ازاي؟ وهل الكاش ده مفيد ولا مضر ان احنا نمسحه؟ تعالوا نشوف. اول حاجه هنروح على قائمه اديت ونيجي عند البريفرنسز وندخل على الميديا اند ديسك كاش. كويس قوي، هيفتح معانا الويندو دي. انا هنا محدد الكاش ب 100 جيجا وكذلك مختار فولدر. تشوز فولدر هنا هيديلك ان انت تختار فولدر هنا، فانا عملت على السي كاش فور اي وحددت الفولدر ده بالظبط. طيب تعالوا بقى نيجي نتخلص من الكاش ده. الكاش اللي عندي فهو بيقول لي ان فيه 7 جيجا متاخدين من السي، وكمان عايز تمسح الكاش لكل الفيرجنز اللي عندك، فانا هقول له اوكي. فهيبدا الافتر افكت يمسح الكاش. كمان تعالوا ندخل على كلين داتا اند كاش ونضغط عليها، وبكده هتلاقي نفسك فضيت مساحة كبيرة من السي وقدرت تشتغل بكل سهولة. الكاش مش هيفرق معاك ولا الكلين داتابيز اند كاش هتفرق معاك حاجة. كل ده الافتر افكت بيعمل انكودنج وديكودنج لكل الفوتج اللي بتبقى عندك، فلذلك اما تتخلص من الكاش ده مش هيضرك في حاجة.